لهنا رايحين جهة Champ de Mars، ال quartier تاع عسلة حسين هنا، هذا ال quartier تاع المزابية، هذا quartier المزابية جهة ال marché français، منا la gare، l'intersection منا l'arrêt Peugeot. وهذا quartier عسلة حسين. دوكا نروحو جهة Champ de Mars. لهنا يبيعو تاع ال gros، لهنا تاع الحلوى وتاع هنا رحبة زراعة من هنا، هاي رحبة زراعة. هادي Champ de Mars، ضربة القويلة هنا 2:15. تسمى تقريبا Champ de Mars مع ال rond-point تاع الحطاب هنا. هاو الحطاب، ال rond-point تاع الحطاب هنا Champ de Mars. Alimentation تاع زمان. هذا clinique تاع العين، تاع العينين، قلت تاع العين، تاع les urgences. وهذه تاع بكري تاع الدخان، 5 ايام مازالت. United Tobacco Company of Algeria. وهاي Champ de Mars هفايا. هذا square تاع Champ de Mars. هاي Champ de Mars. هنا تخرج على قهوة الشعب. هاي من هنا. هاي Champ de Mars هذه كاملة. هنا تروح جهة ال station تاع les bus، هذيك كوش، هذيك تاع les couches، couches تاع les couches. هذه هي Champ de Mars صح. هاي le jardin centre-ville كذا ولهيه، وهذه كاملة Champ de Mars. والكروسة مازالت الكروسة بدات تخدم هنا. دخول الجامعي استلاوات كذا ولهيه. هنا البازارات partout لهنا، والذهب، ها هو الذهب. السلام عليكم، ذهب هذا ولا وش هذا؟ سقسيك قد ال carat هذا؟ 24. 24. شحال كيما هذا؟ 52. يا خاي دحش هنا les barrières، نصور معليش les barrières. تحب تهضر هضر. انا واش كاين زباين ولا خواتم كدا؟ ها كاين. شو مسايس هذا، واش عيطوا. قول يا صديقي، يحكي. اي ماشية شويه. ماشية. تخدموا ارواحكم. لازم، خير من تقعد قضية. خير من الذهب هذا كدا ولهيه. كاين. كيما يقولوا في نهارك تقضي يا خويا. ها كاين خير، خير مبزع، تشوف، ها راك تشوف. اللي يحب يتزوج يجي. طب كاين زباين، كاينين اللي يشريوها. كاين. شوف. والخواتم اخويا toutes les sortes. شوف شوف، ايش تقولوا، سلعه فارسه ولا حاجه. جديده. بالقطن وكلش. هي صحيح، طلع، ربي يعاونك. هاو هنا la station تاع les bus هذه تاع كلشي. هاي la station تاع les bus، شهيد كوش نور الدين. بيس والماروتي سوزوكي. حاجة الملاحة اللي في تاع الجزائر حلوين اخويا. voilà les bus والقنادر كدا والبلايز. اللي يحب يروح لهنا. هنا les bus تاع كوش لهنا. بالعقل صاحبي، اصبر ما يصبروش. ها البيس، ايش بيس صايب. هنا تاع شفتها كيفاه. هنا اللي يحب يروح اي بلاصة يروح. ها باغي البيت هذيا. هاي تشوف والله البيت كيفاش داير اخويا. هاي اخويا روحوا جهة الحطاب. قداه التفاحة يا شيخ؟ شوف ساكن هنا يبيعوا لهنا تاع الصب. الناس تخدم راحة مساكن، تشوف كل واحد وكيفاه الظروف تاعو، البورتابلات كذا يا اخي. يا ربي يا كريم، استغفر الله. هنا نصب ما يفضوش. هذا هنا جولة في centre-ville في عنابة. حال البلاد كيفاش داير يا خويا. تشوف كاين طاقة بزاف اخويا، طاقة تاع شباب كيما يقولوا قادرين يخدموا لهنا، يخلقوا les projets. حب يقول طاقة ضائعة. يحلوا شركات اخويا الانتاج والانتاجية كيما يقولوا. حنا انا رايحين ل rond-point تاع الحطاب. هذه السيطان بكري كي كان الناس اللي ما يديش الباك ولا ما ينجحش هنا يجي يعمل يتعلم صنعه لهنا. السيطان يعيطوا له، l'école هذه école des métiers هذه ولا cité اوزاس. ومن هنا تخرج شكل الخدمة، العالم اللي يخدم هذا ال pont هذا. شاف هاك تشوف يطلع وين يوصل، شاف يلقى barrière. شاف طريق ونديري طريق تخرج تلقى barrière الفوق. ونروحوا جهة هنا. بكري كانوا يبيعوا الدجاج و les dindons السرادك الطرحة هذه. ها والحطابة. شوف هنا مساكن كيفاش الخدمة اللي يخدموها في القوايل. هنا تلقى كلش. شوف مساكن بالك تبيع في العروق لهنا، تحب كلها تحب تبيع لهنا. طبليات دخلة تاع الجامعة. rond-point الحطاب juste à côté لهنا. أرواح تشوف فيات ب 30 ب 10000. يا خويا يا خويا les portables كلش. طاب من هنا. نخرجوا على الماكا حطاب ولا كولون من راي كومبيتا. قال لك ال style تاع النبع اللي خدموا كيما تاع باري هذاك عثمان. هذا rond-point تشوفوا مقسوم فيه، شوف on dirait كيما في بزاف. هادي لاري شعيطوا كيما هكا هاك الدور تلقى روحك في الحطاب. ندخل الحطاب لهنا c'est bon. هاو الحطاب هنا. هذا الحطاب. C'est bon. حطاب، السلام عليكم، قبلة الحطاب. وقت القناوية درك. هي كبيرة بنت. عم يحكم عليك. نخرجوا directement على اخي ربي. اسمح لي. هاي القطوطة. اسمح لي. هنا تخرج على الكاملة هنا. الكاملة. نلقاه انا غدوه. يعني نخرجوا على مرسيس. وبوبالة الميل ما نطيحش، قال لك الميل وما نطيحوش. هاو الشواء. هذه هي كما يقولوا تيتور اللي في عنابة. هنا تخرج على شنطاطة منه هو مرسيس. عندنا برمة الغاز لهنا، تروح برمة الغاز لوليروز جبانت لي هاد les Allemands. وهذه هي مرسيس. كيما نقولوا هنا ها عندنا هنا جهة مرسيس. هاي باطمة الكتاب وتبدا la colonne. هنا كل الخردة هو تلقاها لهنا. هذا يطيح شوف البالكون هذا ما بقالوش. كل الخردوات تلقاها لهنا. ثم لو كان نكملوا شوية نخرجوا على الحمراء، سينما الحمراء لامبيا. هاي سي هذه هي الطحطاحة بكري كانوا يبيعوا فيها الصباح. هذيك يمكن كيفاش تكريات هذه شتي كي خرجوا les pieds-noirs وقت الاستعمار و les Français on dirait خلاو ديارهم بهم بالقش تاعهم، عاد يخرجوا ويبيعوا لهنا. À mon avis je pense هذه هي ولا ولات في مرسيس القش تاع les pieds-noirs ولات رحبه. بيع واشري، بيع واشري، ولا قبل الاستعمار، je ne sais pas، ما على باليش. هاي المارينيون، سينما المارينيون. لا اله الا الله محمد رسول الله، اللهم صل على محمد. هذه تريح في القويل هنا، تضرب 40 degrés هنا. ها الى هنا جهة la Couronne، الغزالة، la gazelle. نحي لها 300 قلت لك وبالا حطها منها تخرج منها. اصبر بنحط. حتى المجلس القضائي تاع النابا القديم كان قاعد يبني في واحد وين لي الفوق. وهادي ال champ poubelle من بكري كان تشوفها ال poubelle، عيطولها ال champ. كانت السيام تاع السويداني بوجمعه. شفت كيفاش؟ هاي la Couronne ها. منا تخرج على جنينة. هيك وهذا بكري يعطوا la Couffaine، هذا من بكري مازال يبيع في الخضرة. سوق الخضر والفواكه، point de vente تاع او مقفول، يبيع غير ساعة ساعة، السيد يخرج والناس تبيع لبرا. هذا هما les accessoires، تليفون، كلش كاين. La Couronne. هاي اللامبيا، هذا هو السينما اللامبيا. هاي الخضرة، هاي اللامبيا. أنا شفت عملوا دورة منها. هاي اللامبيا، شوف راجيت الغزالة، c'est bon. ها سخانة كبيرة فيها l'humidité. هذا هو شريفي تاع زمان، هذا كان photographe، ancien photographe تاع عنابة. هذا هو قفلني، هذا الباب الكحل، هذا كان. يعمل لك فوتو راح تخلص. هاي القناويه خويا. شوفني يقول لي هنا quartier populaire تدخل la colonne on dirait t'es chez toi هنا، واحد ما يديرونجيك. هذه كانت قبل كانت قهوة هذه. وهذا بكري برويس يشفى عليه تاع البسكلاتات هذا، ها دعيت له برويس هذا. وقبل هذه كانت قهوة، هذه كانت قهوة زمان. هاي الغزالة هذا بدايتشي، هذا كان فطايري بكري، هذا الكيوسك هذا. هذا هو quartier تاع زمان منا. وها هو والغزالة طلعت تاع ليليزا البسطة الصغيرة. C'est bon. هاي bon ouais. هادي.